بسم الله، السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في nouvelle vidéo تاع idée simple. اليوم راني باغي نبارطاجي معكم واحد الفكرة بسيطة واللي ان شاء الله ماذا بيا تكون اضافه في الاقتصاد الوطني وراح تحل مشاكل تاع بزاف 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 les amateurs و les éleveurs تاع الحيوانات الاليفة ولا les animaux، واللي هي un supermarché spécialement dédié les produits animaliers. OK، دركا في الجزائر شفنا، وحاجه اللي عجبتني بزاف انه انتشروا، mais ماشي حاجة كبيره، mais quand même des supermarchés تاع les détergents، حاجة اللي je trouve vraiment très excellent، très original. كاين des bazars ولا des centres commerciaux تاع la layette ولا صوالح pour les enfants، ثاني حاجة شابه بالبزاف. الناس راهي بدات تخرج من l'alimentation parce que بزاف دركا les supermarchés ولا les supérettes تاع المواد الغذائية العامة tellement انتشروا، راهم يبوسو comme des champignons. اللي عنده زوج دورو يروح يدير لك supérette، يقول لك دراهم باردين، ومن بعد تلقى 10 ولا 15 supérette في la même منطقه، يحرموها على رواحتهم، يغموا رواحتهم، وحتى واحد ما يخدم وكاع يديروا faillite. تسمى comme si راك ترمي دراهمك في النار. حنا ماشي الخدمة اللي ما كاش في الجزائر، كان يقول لك ما كاش خدمة منا، ماشي الخدمة اللي ما كاش، الافكار اللي ما كاش. حنا il y a tout à faire في الجزائر par rapport l'Occident ولا par rapport l'Orient، حنا ما راهم عندنا والو. نروح هذيك النهار راني نشوف الاخر في سبيس تون السعوديه، السعودية المملكة العربية السعوديه، حاشا النعمة يا دين الله، هذوك الجلاب، هذوك صحاب الجلالب، هذوك الكوافه، هذوك العروبية يا صحابي، عندهم des centres commerciaux dédiés les الاخر les jouets pour les enfants، واحد les jouets اللي jamais لا دخلوا للجزائر يا عجبه. هادوك ولادهم تحلبوا ولاو يلعبوا ب les jouets يا عجبه. والله حشمت، على بالكم اللي حشمت. حنايا كان واحد الرجاله، الله يعطيهم الخير ان شاء الله، في باتنا دار le plus grand magasin ولا un centre commercial dédié غير les jouets، ماشي la layette، ما يبيعش الكسوة، les biberons، les sucettes، non، غير les jouets، فيه les jeux de société، فيه les jouets et cetera pour les enfants. حاجة شابه parce que دوكا اللي تهضر معاه يقول لك انا نضيع دراهمي على les jouets، نروح نعطي له التليفون وخليه يخطي لي راسي. les jeux vidéo في صوالح في بلاصتهم و les jouets في بلاصتهم. ودركا بدات تدخل العقلية تاع les jouets كي يدخلوا ال formation تاع المونتيسوري من الطليان، تاع كيفاش تعلم ولادك en jouant يلعب، وتلقاو في la playlist تاع idée simple نهار هضرت على كيفاش تعلموا ولادكم باللعب bien avant ما يدخلوا المونتيسوري للجزائر، mais ما يهمش، c'est un autre sujet. بدات mais ما انتشرتش بزاف، ماذا بيا تنتشر في كل منطقة des supérettes فيهم غير les jouets pour enfants. كان تاني normalement راني هدرت عليها ça fait des années، supérette spéciale les produits de la quincaillerie. درك انايا نروح les quincailleries تلقى عندهم محلات صغيوطين، تلقى حاجة 10 صوالح ما تلقاهمش. نروح انايا ال grossiste تاع les produits تاع quincaillerie ما يقدرش يخسر لي كرتون على جال حبه. انا نشري juste une seule pièce، كرتون ما عندي ما ندير به وما عنديش les moyens باش نشري كرتون. بصح لو كان des supérettes في différentes مناطق يبيعوا les produits de la quincaillerie، نقدر نروح نشري عنده مسمار، نقدر نروح نشري عنده boulon، نشري عنده وش يحب، صوالح تاع jardinage، صوالح تاع bricolage، تلقى عنده كلش. واش ما تلقاش عند المزابي تاع الحومه تلقاه في la supérette تاع la quincaillerie. في l'Europe ولا اللي عايشين في فرنسا مش شايفينهم، يسموهم les Super U. علاش هما عندهم حنا ما عندناش؟ تجي تقول لي لازم لها دراهم كبار، بصح انت علاه ما توسعش الدائرة تاع التفكير تاعك وتخرج من الصندوق وتخمم؟ دركا قال يا سيدي انا وحدي ما نقدرش ندير un supermarché تاع la quincaillerie ولا un supermarché في حاجة اخرى، علاش ماشي دير شركه؟ يقول لك الشركة هلكا. اسمع لي وخليني نديفلوبي l'idée تاعي. اخلقوا société par actions ولا شركة ذات اسهم، وجيبوا واحد يكون شاطر gérant، تما تجيري la société تاعك، ما يجيري، نتوما تجو غير تدو دراهم وصاي. انت تدخل بدراهمك براس المال تاعك، l'associé شحال من واحد، كل واحد يحط مليار، زوج، ثلاثه، تخدموا de grandes surfaces تاع la quincaillerie وتجيبوا un gérant هو اللي يستكلف ب la gestion، تخلصوه مليح، ولا une entreprise في ال management اللي elle sous-traite ou elle propose des services comme la gestion de votre société ou votre supermarché، وانت تحسب الدراهم برك، ما راح يسرقك ما والو، خاطرش كلش قانوني، كلش عند ال notaire، ما يقدرش يسرقك ولا يغشك ولا quoi que ce soit. ما تبقاش في التقليدي تاع الشركة كيما بكري، ما في بكري خويا، لازم نطوروا شويه. ما عندناش une bourse، نبداو بالعقل، نروحو doucement حتى تكون عندنا une bourse digne de ce nom. D'accord. تسمى واش خصنا؟ Un supermarché تاع les produits تاع la quincaillerie، عقاقير والخردوات. Supermarché تاع les jouets راهو بدا واحد، ان شاء الله في الطريق تنتشر. Supermarché تاع les détergents راهو بدا ينتشر، حاجة vraiment شابه بزاف. خصنا un supermarché تاع les produits تاع les animaux، les shampoings تاع الكلاب، les shampoings تاع les chats، الدواوات تاع الدجاج، الماكلة تاع الدجاج، الماكلة تاع les oiseaux toujours، الحزازيم تاع les oiseaux، les laisses تاع الكلاب، les niches تاع الكلاب، الدواوات تاعهم، les anti-poux، les insecticides، الخل تاع الاخر تاع الزواوش، les cages الاخر، les aquariums، الموتورات تاع les poissons، الماكلة تاع les poissons، les cages تاع les hamsters. C'est tout un tralala، c'est كاين بزاف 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 صوالح. انا نروح عند اللي يبيع les produits animaliers تاع le coin ولا تاع الحومه، ما عندوش كلش، وانا ما راحش ندور راني نحوس على ال produit اللي نحوس عليه في 10 ولا في 17 حانوت ولا بوتيكا باش نلقاه، من داك ما نلقاش حتى يهبطوه لي من l'Europe ونخلصو au prix cher. علاش عليا هذا الشيء ونستنى des mois باش يجيبوه لي؟ علاش ما يديروش un supermarché فيه كاع les produits؟ Encore mieux، هكذاك même راح يخلق مناصب شغل. دوك نفهمكم. درك الشامبوان نقولوا تاع les chiens ولا تاع les chats، عندنا موديل ولا زوج يدوروا في الجزائر، بصح كي تخلق لي des supermarchés تاع هاد les produits، هذاك ال chimiste اللي راهو chômeur يقدر يخلق une petite entreprise يخدم فيها des shampoings pour chat، des shampoings pour chien، وراح la gamme و la ligne تاع les produits ولا تاع les shampoings ولا تاع الصابون ولا راح تكبر. Au lieu يكون عندي شامبوان ولا زوج، راح يولي عندي 13، يولي عندي 18 marque، وكل شامبوان يولي ب spécifique: ال shampoing تاع ال caniche وحده، الشامبوان تاع ال loulou وحده، الشامبوان تاع ال berger وحده، الشامبوان تاع الدوبرمان وحده، الشامبوان تاع ال dogue argentin وحده. راك شايف العقليه؟ Les anti-poux، ماشي un anti-poux نديرو عليهم كاع. Les anti-poux تاع الكناري وحدهم، تاع ال perroquet وحدهم، تاع les perruches وحدهم، الدواوات تاع، parce que les perruches عندهم مرض spécifique والمقانن عندهم مرض spécifique. Vous voyez les gens؟ الماكلة en tout genre. يكون عندك انايا en tant qu'éleveur d'animaux يكون عندي le choix، و les entreprises اللي يبيعوا هادو les produits تاني يكون عندهم وين يحطوا يفرغوا السلعة تاعهم، والناس même تتحلب و ça encouragera اللي مازال ما ربوش les animaux يربوا les animaux. يجوا الناس les défaitistes يقول لك يا ودي هادي للناس المرفهين. علاش جميع واحد يربي les animaux مرفه؟ انا انسان شهار ونخلص 3 ملايين في الشهر، والمراة تاعي ماشي خدامه، وعندي طفله تاني نربيها، وغير ال transport تاعي، ال bus وال train، راهو 500 الف في الشهر، parce que le lieu de travail تاعي بعيد بعيد بزاف، alors ça consomme. هكذاك ومعيش ولادي ونحوس بيهم ونشري des bouquins ونشري des DVD وعايشين la belle vie ومربي des animaux، وما عنديش انايا قطة ولا كلب. عندي زوج كلاب، عندي 10 قطوط، عندي زوج les mandarins، عندي زوج تاع les canaris، عندي خمسة تاع les tortues، عندي الحمام عرام ما نقدرش نحسبو، عندي ثلاثة تاع les poissons، وراني راح نزيد نجيب perroquet ونزيد نجيب les inséparables ونزيد نجيب les perruches ونزيد نجيب les calopsittes وراح نزيد نجيب les tortues parce que ما كفاونيش، وراح نزيد نجيب tortue تاع الماء ونجيب الاسماك القرش هذوك تاع l'aquarium، spécial pour l'aquarium. مازال نزيد نجيب ونربي حيوانات، وراني الحمد لله كافيهم وعايشين bien، ياكلوا ويشربوا. ونزيد لكم حاجه، يشربوا ما سعيد، انا ما نعطيهمش ما تاع روبيني باش ما يضر لهمش الكبده ولا الكلاوي تاعهم. امن ولا ريح، الحمد لله راني كافيهم وكافي ولادي وخيرك يا ربي، ما رانيش مرفه. وندير لكم باذن الله، استناو ندير لكم une vidéo نوري لكم فيها les animaux تاعي ونوري لكم كيفاش on les entretient، واش ياكلوا، le quota تاع الماكلة تاعهم، واش على يستقاموا لكم في الشهر pour chaque animal، باش نونكوراجوكم ان شاء الله باش تربوا حيوانات. يجي يقول لي يا ودي انا ما نقدرش نربي، انا ساكن في F3، ساكن في باطيمه. انا ربيت 23 قط، اسمع مليح، واللي بغى يقول كذاب يقول كذاب وربي شاهد. ربيت 23، j'ai bien dit 23 chats وزوج تاع les hamsters وزوج تاع les canaris في F3 قبل ما نبدل، وكنت نسكن في ولاد موسى قبل ما نديميناجي زموري، وراني درك الحمد لله ربي وسع عليا، راني في فيلا وعندي سطاح وعندي les jardins et tout. على هذيك قدرت نكبر العائلة تاعي. ربيت 23 قط في appartement F3. Alors ما تقوليش ما تقدرش، ما تقوليش لازم لهم دراهم، parce que انا شهر والحمد لله كفيتهم، وما تقوليش لازم لك ليت ساعة وتبدا تتعقن ليتو. Message les parents، ما تخلوهاش حرقه في قلوب ولادكم، شروا لهم حيوانات، شريوا له حيوان اليف. ما تبغيش تشري له un chat ولا un chien، اشري له زواوش ما يشدوش بلاص. تخاف l'allergie، اشري له الحوت. تقول لي l'aquarium غالي، الحوت الاخر، انا شريت اكواريوم والحوت وكاع تاويله ب 500 الف برك. ما تقولوليش ما عنديش 500 الف، انا هذه ما نامنهاش. كاع عندكم des téléphones tactiles تاع 2.5 ملايين و5 ملايين والفوق، ما تقدرش انت تخسر 500 الف على جال الحوت. Au moins يزها وليدك، ما تبقاش حرقه في قلبه. اما pour les oiseaux c'est encore pire. انا les mandarins زوج تشريهم ب70,000، couple ب70,000. ما كاينش اللي ما عنده 70,000، la plupart يفطر ب70,000، يروح ياكل بانيني ولا تاكوس ب70,000. اشري له couple تاع mandارين ب70,000 وخلي وليدك يزهى، عنده des oiseaux في الدار. سبحان الله الكريم. هما les chats باطل راهم يتلاوحوا في الطرق مساكن، نعطيهم ياكلوا برك. سبحان الله الكريم. كما قلت لكم، جميع مستثمر عنده دراهم وما عندوش فكرة باش يستثمر، دير لنا هدا شابه، parce que ça sera une première en Algérie، حتى واحد مازال ما دارها. وقد ما تكون انت الاول اللي درتها، قد ما دير اسم وقد ما دير العروق وقد ما تضمن بلاصتك. تسمى même يجو موراك les concurrents ما يطيحوكش، parce que انت هو الاول، انت هو ال référence. ديروا، استثمروا، investissez في supérette ولا supermarché pour produits animaliers. واللي يربوا الحيوانات ماهمش غير المرفهين، même زواوله، وكاين عباد des gens زواوله وعندهم زواوش. القطوط كاين بزاف ديار عندهم قطوط. اما les chiens، les gens راهم يربوا des chiens. الشركات راهم يديروا الحوت في les halls تاعهم décoration، وكاين اللي راهم مربيين الدجاج، كاين اللي مربيين قناين، كاين اللي مربيين les tortues. سبحان الله الكريم. Déjà j'avais oublié نقول لكم، عندي تاني زوج تاع les canards وعندي زوج تاع السمان les cailles، باش يكون في علمكم. يا حسبوا كاع هاد les animaux اللي عندي، والحمد لله كافيين وكفاف والعفاف وخيرك يا ربي، ياكلوا ويشربوا والحمد لله ما خصهم والو. ودوك نزيد نجيب الحجل ونزيد نجيب ال dinde ان شاء الله، نديرهم في la cave. هيا ولو كان نلقى الطاوس نزيد نجيب طاوس، راهم يقولوا لي طاوس يدير بين 1.2 مليون، نلملو ونجيبو باذن الله ونربي الطاوس في الجردينه. هيا انا ما نوضش نكمل عليها. سبحان الله الكريم. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، نقول لكم un autre rendez-vous pour d'autres idées باذن الله، والله يرحم والديكم.